الله الرحمن الرحيم. حفصة نيوز. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فضيلة الشيخ الفقيه المحدث المفتي محمد تقي العثماني حفظكم الله تعالى ورعاكم ومتعنا بعلومكم وبركاتكم آمين. حدثكم الشيخ المجاهد الكبير المفتي مولانا رشيد أحمد اللديانوي قدس سره، وهو عن شيخ الإسلام والمسلمين شيخ العجم والعرب زين الملة والدين مولانا حسين أحمد المدني رحمه الله تعالى، عن شيخ الهند محمود الحسن قدس سره، عن الشيوخ الكبار في الهند مولانا وسيدنا وسيد العلماء محمد قاسم النانوتوي رحمه الله تعالى، والشيخ فقيه النفس سيد الفقهاء مولانا رشيد أحمد الكنكوهي قدس سره، والشيخ مولانا محمد يعقوب النانوتوي رحمه الله تعالى، وهم من تلامذة الشيخ الشاه عبد الغني المجددي الدهلوي ثم المدني رحمه الله تعالى، عن الشهير في الآفاق مولانا الإمام الحجة الشاه محمد إسحاق الدهلوي ثم المكي رحمه الله تعالى، وأيضا عن الشيخ محمد عابد السندي الأنصاري المدني رحمه الله تعالى، وهو أي مولانا محمد إسحاق الدهلوي عن جده أبي أمه إمام الأئمة العارف بالله الشاه عبد العزيز الدهلوي رحمه الله تعالى، وهو عن إمام الأئمة مرجع الأسانيد في الهند إمام المنقول والمعقول مولانا الشاه ولي الله الدهلوي بن مولانا الشاه عبد الرحيم قال أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكردي المدني قال أخبرنا والدي الشيخ إبراهيم قال قرأت على الشيخ أحمد القشاشي قال أخبرنا أحمد بن عبد القدوس أبو المواهب الشناوي قال أخبرنا الشيخ شمس الدين محمد بن أحمد بن محمد الرملي عن الشيخ زين الدين زكريا بن محمد بن أبي يحيى الأنصاري قال قرأت على الشيخ الحافظ أبي الفضل شهاب الدين أحمد بن علي بن حجر العسقلاني عن إبراهيم بن أحمد التنوخي عن أبي العباس أحمد بن أبي طالب الحجار عن السراج الحسين بن المبارك الزبيدي عن الشيخ أبي الوقت عبد الأول بن عيسى بن شعيب السجزي الهروي عن الشيخ أبي الحسن عبد الرحمن بن مزفر الداودي عن أبي محمد عبد الله بن أحمد السرخسي عن أبي عبد الله محمد بن يوسف بن مطر بن صالح بن بشر الفربري عن مؤلفه أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن بردزبة الجعفي البخاري رحمهم الله تعالى ونفعنا بعلومهم وبركاتهم آمين. قال: باب قول الله تعالى: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم توزن. وقال مجاهد رحمه الله: القسطاس العدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائز. وبه قال حدثنا أحمد بن إشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم وعن جميع الصحابة أجمعين قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. मज़ीद मालूमात और हर महीने शाये होने वाला हमारा रिसाला माहनामा हफ्सा कराची को ऑनलाइन पढ़ने के लिए आप हमारी वेबसाइट www.hafsanews.com का विज़िट करें।
रसूलुल्लाह यूट्यूब पर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए अहयाना हमें फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो करें। وبقى لدين الله أعوانا تجمعنا अपनी नेक दुआओं और तमन्नाओं में इदारा हफ्सा न्यूज़ को याद रखें। إلانا